سواي هم يخاتكم دحنا دخاتكم دحنا يعني دحفتخاتكم لما أنتي حامس نجوه قد معرب مالتي حامس نجوه دقجرة الحنبشة حزم تصدناهم حنبشة تصيد بالحنبشة سيت ويزري أرجع جرته تامك عبس حنبشة لا جرنا هلنا ما أخلو خدان قيرة وأصلا لا جو خام خدخو هنزل لاجنا يا جاي سواي مخني تعرفوا لكم جن كي تصرفوني أويكم ناخو مخنياتي عذاب زنها بخم أتبصرة أتمويالي بالله أتمججر لي تفلتي بخم كي تصرفوني هميتوهم أقطع ميد حررن دم فوتي خوني لا خد قرمكم مالتيو بذات شجع بذات ليلة بحرارة إذا تروح لمسلكم واي جايز ولا ما عند سحورهم إذا ليلة من أساد زاوية قبلنا رجعنا يحن بالشيء يا حوشتي الجر نورو أو عدنا بس نسرعة جورها حوشتي الجر والقلم تخاب والقلم جورها وشتي زنا لا حوشتي الجر أو عدنا مالتيو ياو أنا حفتكم للا عوي برد سدس أنخو بزاف زنها جوريا نخ جايز واي زاف زنها للا ريواز على حرارتك كي تصرفوني مو يا دي ولا كي تقول نات بصرفكم كي تصرفوني حدا راحتكم قدم مصرافكم يلا تنقعكم دنوه هميتوكم بقر هي ازازنا اللي حرارتني ازازنا خدان قير خيدي حرارتني رايوا صدا البلد حنبشه مارا من ودي انس حنبشه مققر بطعمي الخلي داخلكم خوره زي لهم مالتي حما غير تقول رايوا زنا دولكم حنبشه روقد حنبشه زنا البلد تماك عبس بذات لما فقرتنا خاز عموي مريم انا اول ما املاك كلكم حنبشه بطعمي اطفوتي نحاش حنبشه سرح اسولاني يسرح لك جن خازقن بحاموس صقل لا ملكتي يسرح انه حاموس يسكر صوص قدم سقل لتققر او حاموس معلتي اتققر حنبشه ان حوشت مالتي ان انا حفت خاتخن بصراحه حنبشه ذات مسل بذات على حرارات بذات على حرارات صداد بلد زابزنها لهم ترلخما بذات شقه بذات على حرارات قايس واتماي زرو كلاي لايسو خايل لا كلاي لايسو لنا نزبنا قرشنا جننا يني طعمامات مالتي كلاي لايسو بلنا انا قايس ويرو يوزنا دبل حنبشه مرام دس كبير بلكم እግዚአብሔር أنا لهم بشابسر جرامة ماشي زين عموي هنقول يتولع مريم بطعم أطفتي أنا أنا اللي صار حلا أساسا هذا بطعم أطفتي أنا ولا أقعد الأخوة أنا اللي لهم بشاي أتنعد عرنا خنا حواتنا للا مالتيو دخل خنا منعتي حفت خنجر خن خابخن سرحة بصورة ويل تصرف كي تصرف هاني بطعم يرفوتي كات خن ريا بذاتها بلعنا بذاتها حد جاي خازي أي تتصرفات هيا عدميت عنا إذا أخذتخن عروس قلت لا يسوع كريستوس لجحنا له معاتي لا بس حس للأخوان اللي حنا ولو اللي موت لنا يسوع كريستوس والله لبنا هنا يسوع تعمير فاتيكم تانكو سامات عدميت عنا إذا أخذتخن أي سواي أنا لو ما أنت بتعميتنا دمت إنه بتعمي مالتيو تمالي أبزي معبوج خيرنا ورا معبد مالتي أزي قال لا تبى مأتي ورقة لوات تصلبوا تخيلنا ورناس يسر لخونا ورقة لسانا ورنا مالتيو حماق عين رئي مزة مريم من أي كلر خينا مانية حماق عين رئي مزة قال كده سايد لي خمزين هكوميدي بتشا مالتي أنسى حرس مصوة زقال عسى بالله مني بالله بينا هنزا ولاس بينا نياك أنصر حكيت لنا سوي بالله سدت بيزوي سوي حدا يبغى بطعمي خبد ندحو بيت سوي هالك ولا نروح غيخون بتشا بيت سوي هالخا همي توخمني زقلعة انسي تولد بلا بيت سوي بالله دقفا سوي لي ولا ورقة بس ممتو وداد أنت هو أبدا قاب شارع لا تقن زيت واي بطعم مولدكم بطعمي خبد جايسي واي زقلعس تسقيت رياس همي دي دنقص እግዚአብሔር بطعم إيش سويت بمخانيس بطعم يصليو سوي بالخدي هم هو سوي بالله اهم ولا خص بقى لا بحرتኛ شد الشورح مالتي طنسي ابز مسمصات مساتي طنسي ايغرمي كاو تولد وديون قسن سفسو تولد من هو عربኛ يتخلي ቋንቋ بينايا بطعمي حزنة مريم من قايس وبليك قال علم مالتي واي سبلي بالخله بحرتنا خوينا له لمن تايتطنسنا تمودات واي عقم من حد يقول ما يتطنسنا احنا كاين حد سلازي سخاتكم وين دحرتا واصح خوينكم كازحيم ساخوالا يكون كازحيتون نحكم ما تحن حد يخونه ماتي اي تطنسنا واي
احنا ليش واي مننا انا خزي تأثرتي مننا انا تتحس خزي كراوكو ادخلنا اطنسك حدقه احوات النوايا انت ولا نفسي قمقم على لا سبيلي بينا انا لقنا يا بينا مالتي وا انا شو كان يخوني بينا يسوي هالي نلا واي بطعم يخبد مولاد قال لا يخوني اي تطنسنا حلوقنا ارقي هم يرقوا بركات ملا ندحر تطنسنا خوين خمنا مسحنا او تقانا تخون تحجزنا ندحر يخونس شخلاب خاطر نساب الخاص تشاو بك مع السلامه وممنوع عيب وسنة تقولوا اشخم اكايدا بسرو اقولات للاخونا يحمقت بترك الاقولات لحمقت هناكم قلنا حنا امناكم تأنس لنا سخطكم اخرعنا وش هاي تولو اي تحدوقنا اي تطنسنا ويم وهو كت سمعوا اذا باتايو ጥያቄ ስንኻትኩም ዲኹም ጥይቁለኻትኩም ማለት እዩ ወይ አይታ ጥንስናት ወለኽኩም ስመንሃና ወልክንኩም ጽሕፍለይ خال قريكم ወይ منهانا ወልክንያ دهولناكم كو امناكم كوي دهولناكم كو فوتناكم كوي سلا دافقرناكم كوننا ايمنا سلا دحزناكم كوي دهولناكم ወይ منهانا ወልክን هم يبهل اشي اي متقلمني يدبهل لامي منهانا ወልክን تولو واي هم اي جبريش ده هم دل صحف كي تصحف اللي دعنا نوران بعلى جهز مالتي خلا اي نجر لله همي ما جور خيا حجز خيا دلو الخمنه مالتي عرفت الشعو ساعات انا بدنقه يلا بدي قوصه خلا اي نجر لله سب بقرش طرح يكون يحجز من البال عزا بسد نورتنا عقمي اذا قلعه لافت دحر وخدمه ماكينه امبولانس تصوع خي أحكمنا ولادي ده سلا قلعة أقطعم قلعة على اللي تينورو لا بخيت بقى بطعمي بقى تولد ميجرش آخر مسحتيو أنا رئيا بخيت موت إن خيد إذا حتى وتهون خيليا كولدي بلادتني كأوها مسألتنا أنت ليا أيزخ بقى تاي ما نجبر ليا دخون الشرطة قطعم موت نورو سلك قصر هو الشرطة مالتي ناتهم أمبرالس كأولفتهم أمبرالس دولة أنا يا وقوم كعربية بزحي خون خي سريسنا مانية دولة أنا كولدي بلاي وامصني أنا حاملة دحين والد دحين تنفس يعني تنفس تعالوا سأدون تكفين تعالوا بسرعة وليوم حفت خاتكم لنا مالتي كاو أبي مكان ناخذ مني وين المكان كم سوالني عند المعبوج ناخذ تعال بالمعبوج جنب السافر حق بلاد إثيوبيا وليوم أمسال خواي تردوا مين وراح نطلع عرنيا تخلنا رانا نعملها متى أنا قرأتهم بدون بقرأ عرنيا خالتها أبي شو عملت شو من عملت قامتي على عريني بدن بأدخل أو قعدته بدن بجورة مالتي كون عرفت أن مصنع مسولتهم أي حفرنا يزكاويرها بمزقل عليه ورقة إنه هو مهتم جورم هو ما ورقته ولا داعي عبد السلاس من قص قلي أبتها ورقة مالتي كاو بق أي زخزق قالني مران سأخذون منا بخنا كاو بس بأمبولانس جورنا سدنا يلا حكمنا مالتي حكمنا بالخدت أو ورقة نورنا الصحف ودادنا قلتات قانعي ولنا نديهم كأنا أقام يتعرش قانعنا ساكحنا مالتي تلخدنا يقول ساكحوا لنا دولة لا بناسب سلكي أقل أنكار داينرني مالتي بناسب سلكم سدول خلا هلو أنا رأي قالوا لي أي فلتتني بزحت خانية أو تنكسل النارت مالتي زروفي نس قالوا لا والله سمعت رئة منها كاو وولد قالني يقني لي بسلام تقالق لنا أخو قال ولدنا خلاتني مريمنا منية دسولن همي توخم بسرو النور تسعة دقس نشتريك أكل دونجي سولدنا ورايا همي تولخم بقى أو قروا ينورو تولد مالتي إننا قلعة بسلام ولدنا جاي سوي قعدوا سولكم تبع العزلكم دبل مسخ سبر زينكم بقى بطعمتنا ندس عيتات مصنا بلا ما تش قلعة أمتى درجهم بدنا ديس أخكم منا قلعة بسلام ولدنا خزيد عدد مرار القرية ندحر دولات اللي جن خاف أوقفون خلي سبس لليفل ده حد النجارات تحجز الدولة ساعات لا تشجري ولي تاقانيكم خلي ويسل قصركم خلي لما برهان بقى حراس ما برهان خوينها مطياق صقمي ولي 10 تدخل عسران نحجزها من تان زحفتنا بسلك قصرنا قانينا جاي سوي كومنتير مقاري ترسعوا زبزنا فيديو فارد نكتوصل لي حجزني بطعمي الفوتيكم قال لا مالتي شنو